على بالي كامل خلص لكم الكاطو تاع العيد وراكم تحوسوا على حلوة سهلة مهله بزاف بنينه وتمتم تحضروها تشربوا بها قهوتكم. على هذه اليوم جبت لكم هذا الكاطو هايل بنين ويقطع كمية كبيرة، غير بزوج حبات بيض درت 40 حبه. ارواحوا نديروه مع بعض. عندي هنا زوج حبات تاع البيض، كاس الا ربع تاع السكر، وعندي ثاني ربع كاس تاع الزيت. نخلطهم كامل حتى ينسجموا مع بعض. من بعد نروح نضيف المكون اللي راح يمد بنه هايلة للكاطو تاعي واللي هو القهوة. انا راني حندير قهوة اروما على خاطر بنتها هايلة وتجي ثقيلة وبنينه. نطلع la presse تاعي عادي. من بعد كي نطلع la presse تاعي نفرغ هاد القهوة اللي طلعتها في الكاس ونخففها بشوية ما، يعني عندي لهنا نص كاس تاع قهوة مخففة بالماء. نضيفها للخليط ونخلط مليح. من بعد نروح نغربل الفرينة ونبدا نلايم بها الخليط تاعي مع نص paquet تاع la levure chimique ومغرفه كبيرة تاع الكاكاو. العجينة تاعي نخليها طرية وبلا ما تعجنوها لايموها بك. بعد ما نكمل نطم عجينتي نروح نشكلها كرات، وزن كل كره حوالي 30 غرام، تقدروا ديروا 25 الا حبيتوهم شوية صغار، انا درتهم 30 غرام. ومن بعد نحطهم في بلاطو اللي فيه ورق الطهي ونقسم كل حبه بالموس في الوسط هكا كيما راه موضح في الفيديو باش يجي عندي الشكل تاع حبه قهوة. نطيبهم على 180 درجه. بعد ما يطيبوا نخليهم يبردوا، وباش نزيد لهم بنه ونزيد لهم شكل الشباب نقلاصيهم في الشوكولا اللي كنت ذوبتها على حمام مائي، وشوفوا لي النتيجة كيف جات.